انت مو خايف؟ جاي لأربح. جاي لأربح ان شاء الله تربح. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. مين حضرتك؟ هل تسأل عني يا صديقي؟ أنا ناظم ظفر، عمري 24 عاما، لقد أتيت من السعودية. اهلا وسهلا فيك، شو عم تعمل هون؟ هل تريد أن تعرف ماذا أفعل؟ أنا أغني طبعا على التردد الصوتي الجبلي. بلد اصوات. بتقلد اصوات؟ صار لك زمان بتقلد اصوات؟ أنا موهبة عندي من وأنا صغير، ما كان في بالي في يوم من الأيام إنه أنا أدخل على مجال الأصوات والتسجيل والإعلام وهالشغلات يعني نهائيا. انا بقلد حاجات كتير يعني. زي ايه مثلا؟ يعني بقلد مثلا معلقين كوره، بقلد شخصيات كرتونيه. عندما تستمر الحياة فإنها تستمر فعلا. بديت في مسارح، دبلاج، أفلام الكرتون. ولا سبونج بوب مثلا وبسيط. هاي مرحبا. هاي سبونج مرحبا. ما الذي كنت تفعله؟ لقد كنت في حقل القناديل. شفت إنه هذه موهبة ممكن توصلني لأبعد مما أنا أتخيل. أهم شيء الابتسامة هذه ما تفارق الناس. تذكر ذلك جيدا، سوف أحصل على اللقب. يلا. علي بطل فلي، هيا غريك راندايزر، عدوك فاحذر، سلح نفسك، ناضل بالدفاع. الرشاش الصاحر، رعد الفضاء، السحر زوار، هيكارو. أنا سندباد المغترب، أبعد أكثر أقترب، لا أهاب الموج أبدا، سيعلو يقترب. سندباد لا يخاف، سب أهدافا لا تيأس، لا تخشى المرمى، كن حسن الخلق مع الخصم فأهدافك أسمى. كابتن ماجد، كابتن ماجد. يعني انا هيك بالاول يعني شفت انه رجعتني لزمان هيك يعني قديم. يعني انا بالاول يعني اذا يعني بدي اقلد حدا كثير بحبه بكون، فانا كثير مبسوط ان انا شفتك. طبعا ما راح اعلق اليوم لانه خلص انا علقت، وعلي جابر يعني ما اعطاني بز، فهذا يعني شرف كثير لإلي. بنشوف تعليقك نجوى واحمد، شو رايك؟ يعني انا هخش في المفيد على طول. المره الجايه بقى عايز اشوف مسلسل بينهم كلهم. هنشوف. ايه نجوى بعد مرة ارسني علي، ارسني مشان اعرف اذا هيدا انت ولا لا. نجوى ما معقول. بدي خبرك شيء سألوه للأستاذ علي هلأ من شوية بين المشترك والمشترك. إذا حدا قلدك أنت شو بتحس؟ عصب قال لا ما حدا بيقدر يقلدني. لا أنا اشتغلت كثير على صوته، يعني صوته مميز كثير واشتغلت كثير عليه. انا بكره صوتي على فكره، بس أنا بحبه. شو رأيك أستاذ علي؟ نعم. أحمد؟ نعم. وأنا نعم. ثلاثة نعم. أنا بتشكركم أنتم.